بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الضباط وضباط الصف ورجال الجيش، من دواعي الشرف أن أكون بينكم اليوم في هذه المؤسسة التي تعتبر من مفاخر تونس، لا من مفاخر مؤسساتها العسكرية فحسب. لقد مر على تأسيس هذه الأكاديمية أكثر من نصف قرن، وتخرج منها أبطال في كل الاختصاصات، ولا شك أن الكثيرين من الأبطال والبطلات سيتخرجون منها ليرفعوا الراية التونسية عالية، مفتخرين برفعها ومعتزين بتسليمها لأجيال ستتعاقب من بعدهم لرفعها أعلى وأعلى في كل محفل وفي كل مكان. تم إنشاء الجيش الوطني التونسي كما يعلم الجميع سنة 56 و900 وألف في شهر جوان على وجه التحديد من السنة المذكورة، ولم تمر 10 سنوات على إنشاء جيشنا الوطني حتى صدر الأمر المحدث لهذه المؤسسة في 24 من شهر جوان من سنة 66، وليتم التدشين أثر ذلك في 21 من شهر سبتمبر من سنة 67 و900 وألف. أنها فرصة اليوم للتأكيد مجددا على ثقتنا المطلقة في قواتنا المسلحة العسكرية، ثقتنا في رجالها وفي نسائها، ثقتنا في استيعابها لكل أنواع العلوم العسكرية وغير العسكرية، بل في الابتكار وفي التجديد، وثقتنا في الحفاظ على الوطن وفي الحفاظ على الشرعية. قدمت قواتنا المسلحة العسكرية تضحيات غير محدودة، أثبتت في كل مناسبة قدراتها كلما تمت دعوتها للتدخل. لا تقبل قواتنا إلا بالنصر أو الاستشهاد. تقف قواتنا العسكرية على الحدود وفي التخوم بنفس العزيمة وبنفس القوة وبنفس الإصرار للدفاع عن كل شبر من تراب هذا الوطن العزيز. ولم يكتفي جيشنا الوطني بالقيام بالأدوار التقليدية للجيوش، فقد تدخل في كل المجالات لدعم السلطة المدنية، في الفلاحة، في الصناعة، في تأمين الامتحانات، وفي تأمين الانتخابات، وفي الصحة. ومن الأمثلة وليست آخرها
إقامة لمستشفى ميداني في ولاية كبلي بمدينة دوز في وقت قياسي تجاوزت الأوقات القياسية التي تتناقلها أحيانا نشرات الأخبار. وليس لأحد في تونس أن يغبطهم في حقهم في الرعاية وفي الإحاطة بهم وبذويهم، فمن قدم نفسه فداء للوطن حقيق بكل أنواع الرعاية في كافة المجالات. عاهدتم أيها الضباط وضباط الصف ورجال الجيش، عاهدتم وكنتم الأوفياء للعهود التي قطعتموها. عاهدتم بأن تكونوا جيشا للوطن لا يعمل إلا في إطار الشرعية ويحافظ على فرض احترام القانون. قاتلتم وكنتم ولا تزالون أشجع المقاتلين. ساهمتم في النجدة وفي التنمية، وكنتم مع قواتنا الأمنية في طليعة المساهمين. أنكم الدرع الذي لا يسقط أبدا، والسيف المسلول الذي لا يغمد أبدا. بيض صنائعكم، سود وقائعكم، خضر مرابعكم، حمر مواثيكم. أيها الضباط وضباط الصف ورجال الجيش ونساؤه أيضا، من البلية عض من لا يرعوي عن جهله، ومن البلية أيضا خطاب من لا يفهم. يذهب الظن بالبعض بأن تقاسمه مآدب بالإفطار مع قواتنا المسلحة العسكرية ومع قواتنا الأمنية مقدمة لما يتوهمون، لأنهم عاشوا ولا زالوا مصرين على العيش في الأوهام وفي أضغاث الأحلام، ويقيسون كل شيء بمقاييسهم، هذا فضلا عن الكذب والرياء والافتراء. هم يعلمون أننا وإياكم حريصون على الشرعية، بل أكثر حرصا على هذه الشرعية من الحالمين الواهمين الكاذبين المفترين. فالمرجع عندنا دائما هو القانون على نقائصه أحيانا وعلى ثغراته، ولكن القانون لا يغير عندنا إلا بالقانون. لن نكون ولم نكن دعاة فوضى، لم نكن ولن نكون
دعاة خروج عن الشرعية، ولكن حين لا تتقابل الشرعية مع المشروعية، وعليهم أن يفهموا الفروق بين المفهومين، حينما لا تتقابل هذه الشرعية مع المشروعية وتثبت التجربة الهوة الواسعة بينهما، من حق أي كان لأنه مواطن أن يطالب بأن تتقابل القوانين على اختلاف درجاتها وأصنافها مع المشروعية الشعبية. وحين تم الحديث في الأيام القليلة الماضية عن إمكانية سحب الوكالة من النائب الذي لم يسعى إلى تحقيق مطالب ناخبيه، تحدث البعض ربما عن جهل وربما عن سوء نية، عن انقلاب وعن اعتصام وعن رحلة أو عن رحيل. ليعود هؤلاء إلى إمكانية سحب الوكالة في النظرية العامة للقانون الدستوري، في القانون المقارن، إذا كانت طريقة الاقتراع هي الاقتراع على الأفراد. وليعود هؤلاء إن شاءوا أن يعودوا إلى الفصل 9 بعد 100 من المجلة الانتخابية القديمة، الذي كان ينص على أن كل عضو من أعضاء مجلس الأمة آنذاك وقع رفضه لأي سبب من الأسباب من طرف الحزب أو المنظمة التي زكت ترشحه، ينتهي انتسابه إلى مجلس الأمة. كان هذا النص الذي وضع مرتين وألغي مرتين اثنتين، آخرهما في شهر سبتمبر من سنة 81 و900 وألف، مخالفا للدستور آنذاك بإجماع كل المختصين الصادقين. فكيف يمكن أن يكون لمثل هذا الحكم مثيل في النظام الداخلي للمجلس اليوم؟ فهل أن النائب هو نائب عن ناخبيه، أم هو نائب عن من رشحه ورتبه في قائمة المترشحين؟ أن الشرعية لن تكون تعبيرا صادقا كاملا عن المشروعية، إلا حين يكون التشريع تعبيرا صادقا بدوره عن إرادة صاحب السيادة، عن إرادة أغلبية الشعب من الذين تنادوا آملين في شهر ديسمبر من سنة 10 و2000 وجانفي من السنة التي تلتها، آملين في العدل وفي الحرية وفي الكرامة. للأسف ما زالت هناك جهالة، وما زال من يريد أن يبقى في الشقاوة ولا ينعم إلا في مثلها. ولعله من المفيد ونحن في العشر الأواخر من هذا الشهر المعظم الإشارة إلى أن الله تعالى لم يذكر في محكم تنزيله المرض إلا إذا كان الأمر يتعلق
بمن في قلوبهم مرض. من ذلك قوله جل من قال في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. ومن ذلك قوله جل وعلا رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت. أما المريض أو المرضى فلم يشر إليهم سبحانه وتعالى بأنهم في قلوبهم مرض. ما زال هناك من في قلبه مرض. عافى الله مرضانا وعافى من أصاب قلوبهم مرض من الكذب والخوف والخداع. والحمد لله تعالى أن قواتنا المسلحة العسكرية وقواتنا الأمنية عافاها الله من شتى أنواع المرض، لأنها هي السيف الذي ليس له مغمدة ولا فيها مرتاب ولا منها عاصم. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.